السلام. اليوم غندويو على أهم الأسباب اللي كتخلي العلاقات العاطفية سليمة. هادشي كيطرا لكلشي، حيت أن كتكون في شي خلاصيون ولا علاقة كتكونو غاديين كلشي مزيان، حتى كتلقى راسك خرجتي منها. والمشكلة ماشي هنا، المشكلة هو أنك ما كتعرفش الأسباب اللي ارتكبتي ولا اللي ارتكب الطرف الآخر اللي خلاتكم تخرجوا من هذيك العلاقة، وكتمنى كنتو باقين فيها. حتى الا كنتي مازال ما دخلتيش في علاقة، ما غادي تعرف اهم الاسباب فاش تدخل في علاقة تفادى مجموعة د المشاكل اللي كيطراو داكشي. المهم اول نقطة غادي نهضروا عليها هي انك الا كنتي كتعتقد ان العلاقة ديالكم علاقة بارفي وانتوما ما كتراوش مشاكل بيناتكم ومتفاهمين وكل شيء، فهاد الشيء راه ماشي هو اللي كاين، هاد الشيء راه ماشي هو الواقع. حيت نتوما واحد جوج انسان مختلفين، واي جوج الانسان مختلفين عاشوا تجارب مختلفة، تربوا بطريقة مختلفة، كيشوفوا الامور بطريقة مختلفة، غادي يطراو بيناتهم مشاكل. كاينه واحد المقولة كتقول بلي ان كل جوج الناس ما كيشوفوش الشجرة بنفس الطريقة. احسن حاجة دير هي تكون انك متوقع هاد المشاكل غادي يطراو والاختلافات غادي يطراو. نعطيكم مثال. دابا باطو ما كيتقدرش بشحال هو زوين ولا الديكور اللي فيه والضواء داكشي، كيتقدر كيفاش كيتصرفوا في المواج ملي كيكونوا العواصف والمشاكل داكشي. هادشي نفس الشيء كينطبق على العلاقات. بحال دابا العلاقات ما كيتقدروش بشحال هما زوينين في انستغرام ومواقع التواصل الاجتماعي والثروات، كيتقدروا كيفاش كتصرفوا فاش كيطراو المشاكل هذيك هي اهم حاجه في العلاقات. السر هو ان نبدلو العقليه ديالنا ونشوفوا المشاكل بطريقه مختلفه. اي مشكل نشوفوه هو انه فرصه باش انك تزيد تعرف على الشريك ديالك وتزيد تقرب منه. خصنا نبدلو الطريقه ديالنا ديال النظر للعلاقات والمشاكل اللي كيطراو في العلاقات، حيت الا بدلنا هاد العقليه هذه غنمشيو بعيد. وفاش كتبدل هاد العقليه هذه كيطراو المشاكل هي وكتقلق من الطرف الاخر، وممكن تحتاج شويه الوقت تبعد عليه، ولكن كتكون فاهم الاساس العلاقه، كتكون عارف بلي ان هاد المشاكل هادو هو فرصه باش انك تزيد تعرف على الشخصيه ديال الشريك ديالك. دابا ملي فهمنا العقليه كيفاش خصنا نشوفوا المشاكل، دابا غنتعرفوا على اهم المشاكل اللي كيطراو. هما الصراحه مشاكل بساط من سهل نتفاداوهم، داكشي علاش قررت انني نقولهم لكم تعرفوا عليهم وتفاداوهم بسهوله، ويخليوكم تفاداو مجموعه من المشاكل. حيت ان كاع المشاكل الكبار اللي كيطراو بسبب مشاكل بساط، ولا تفادينا دوك المشاكل البساط كونوا بطريقه غير مباشره كنتفاداو المشاكل الكبار. واول مشكل نتفاداوه في العلاقه هو التواصل. الا كنتي كتواصل مع الشريك ديالك غير فيسبوك واتساب ومواقع التواصل الاجتماعي، ولا حتى كاع ابل فيديو ولا ابل فوكال، فهاد الشيء ماشي صحي. هادشي ماشي ما غاديش يطور بالعلاقه ديالكم وما غاديش يزيد بها لقدام. حيت ان نتوما في النهار الاول داكشي ما دخلتوش في علاقات تعرفتوا على بعضياتكم مزيان، وباش تعرف على اي واحد كتعرف عليه بالتواصل. دونك التواصل هو اساس كل شيء. انت تعرفتي عليه بالتواصل، ما يمكنش في العلاقات تقلوا من هذاك التواصل. السبب الثاني هو الغموض. الا كنتي كتخبي على الطرف الاخر ديالك ولا الشريك ديالك كتخبي عليه مجموعه من الامور، هادشي ما غاديش يطور بالعلاقه ديالكم. الا كنتي الغموض عادي الصراحه في الاول في بدايه العلاقه، ما كتكونش الشريك ديالك كيعرف على كل شيء، داكشي عادي. ولكن فاش كتكونوا نتوما في علاقه وغادي تدخلوا للزواج ولا خاصك ضروري تكونوا كتعرفوا على بعضياتكم كلشي، حيت ما بقيتوش في ديك المرحله ديال التعارف وداكشي، وليتوا في مرحله العلاقه. سبب اخر هو قله الثقه في النفس والشك بزاف. هاد السبب هذا راجع للشخص بدايته، حيت انه كيكون بطبعه ما تيقش في راسو وكيخاف الشريك ديالو يدير شي واحد وداكشي علاش كيبقى يشك بزاف،
كيبقى يخاف كيبقى يشك بزاف بواحد الطريقة ما كتصورش، ما كيخليش يخرج، ما كي اي حاجة طرات كيبقى هو يشك، كيشوف الامور بطريقة مختلفة. وهادشي كيؤدي اللي يولي يتحكم وكيبغي يسيطر بواحد الطريقة بزاف، كيزيد فيه كما كنقولو. وهادشي كامل تزيد فيه يبغي يتحكم. هادشي كامل راجع للثقة في النفس. الا كان الشخص مازال ما تيقش في راسو وكيحس براسو ان الشريك ديالو ممكن يدي اليه شي واحد اخر، خاصو يعالج هذا المشكل هذا عاد باش يفكر يدخل في علاقة. اغلبية المشاكل كتنتج على الثقة في النفس بين الطرفين بجوج. هادشي كيؤدي عاوتاني لواحد النتيجة اخرى اللي هي النتيجة ومشكل في نفس الوقت، اللي هي الانتقاد. كيولي ينتقد الطرف الاخر بزاف، وفاش كتنتقد الطرف الاخر كتحطو في واحد الصورة اللي هو ما كيقدش يتقبلها وما كيقدش ما كيعجبوش يبقى في ديك الصورة، وكيتزادوا كيتفاقموا المشاكل كما كنقول. نحيدو من الثقة في النفس وندوزو للمشكل الاخر. كيطرا هادشي في وسط العلاقة كتكونوا متفاهمين وداكشي، ولكن كيكون الملل في العلاقة، ما كتبدلوش ديما نفس الروتين، تمشيو لنفس البلايص، تخرجوا نفس لي زاكتيفيتي وداكشي. هادشي تا هو كيؤدي للملل. كما كنقولوا كيطلع لك الشخص الاخر في راسك، يا خاصك ضروري ديما تبدلو، ديما نجربوا شي حاجه جديده. هادشي كيؤدي كتكون باغي ديما تجرب مع الطرف الاخر شي حاجه جديده. هادشي كيعطيك واحد النفسيه، واحد الهدف باش تبقى مع داك الشخص الاخر. واحد السبب الاخير اللي يبقى لنا هو القضايا الماليه. الا كان هذا ماشي، هذا المشكل كيكون بالشخص مع راسو. الا كنتي كتشوف الشخص الاخر تيدخل فلوس عليك بحال كنقولوا ما كترضاش وكتبغي تنافس معاه، هادشي ما خدامش، حيت هو الشريك ديالك. وكاين واحد وجهات نظر اخرى، الا كان هو كيتعامل معك بواحد الطريقه ديال انه احسن منك ماليا وناجح عليك، هذا المشكل هذا ما كيرجعش للطرف الاخر، كيرجع لينا حنا. الا كنا كنتعاملوا مع الطرف الاخر بطريقه عاديه وطبيعيه، هاد القضايا الماليه راه ما كيشكلوش لنا مشكل. والاغلبيه ديال الناس اللي كلهم مرتبطين كتلقاهم غالبا الراجل هو اللي كيكون كيخدم والمراه ما كتخدمش. وهادشي الصراحه ما كيشكلش مشكله. كيشكل مشكل الا كنتي كتشوف انت في راسك مشكل، حيت انت ما وصلتيش لبزاف الحوايج ولا ما ناجحش، تما فين كيشكل لك مشكل.